بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذن كالعادة نواصل مع دروس الاهتزازات مع لو سانكيام شابيتر سور لي زوسيلاسيون دي سيستيم فورسي. كنا توقفنا في لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال، كنا شفنا لا ريبونس دو سيستيم ا اون فورس هارمونيك، شفنا كيفاش نديتيرمينيو لامبليتود اي لو ديفازاج، وشفنا بلي انه هاد لي دو ديبون زيادة على l'intensité de la force يتعلق بلا pulsation de la force d'excitation. اليوم راح نشوفوا le facteur de grossissement. قبل ما نشوفوا le facteur de grossissement كان واحد لو بوين نورمالمون تابع الفيديو اللي قبله ونسيته، خفيف جدا نرجع عليه ان شاء الله، هو هذا. إذن حكينا على لا سوليسيون بارتيكولير وخرجناها، والآن حب نستخرج لا سوليسيون توتال جينيرال اللي هي لا سوم دي دو. إذن إخواني الكرام عندنا دو تيب عندنا لا سوليسيون توتال، عندنا لا سوليسيون توتال فيها لا سوليسيون هوموجين، هذه هي اكس اش كنا هضرنا عليها، هذه تاع الليبر امورتي، وهذه اكس بي، هذه نسيناها. ثم في الحقيقة كنا حكينا عن النقاط هذه، برك نعاودو نذكروا بها. هذه قلنا تمثل لو ريجيم ترانزيتوار، عجل تاع ريجيم ليبر امورتي، دونك ستختفي بعد مدة وما يبقى لنا غير لو ريجيم بيرمانون، لهذا ركزنا عليها. وايضا الاخرى كنا جبنا الحل من قبل. بيان سور هذا ريجيم ترانزيتوار في لو كان تاع الريجيم فابلومون امورتي، قلنا فورتومون امورتي ماهوش اوسياتوار. امورتيسمون كريتيك ما يكونش هكذا، يكون الحل اللي عطيناه لكم هذاك الوقت ا تي ا 1 فوا تي بلس ا 2 لو تو اكسبونونسيال موان لامدا تي. اذا لا سوليسيون هوموجين ريبريزونت لو ريجيم ترانزيتوار، دونك ابري une certaine durée xh tend vers 0، هذه هضرنا عليها. لا سوليسيون بارتيكولير ريبريزونت لو ريجيم بيرمانون، دونك ابري une certaine durée x راح تساوي غير اكس بي، اجل x تساوي اكس اش بلس اكس بي، بعد مدة اكس اش تروح للزيرو تبقى لنا غير اكس بي. لا بريزونس d'un déphasage dans la solution XEP montre que le système peut osciller dans un sens différent de celui de la force. إذا وجود انديفازاج ننجمو نلحقو كيما نقولو حنا حالة التعاكس. حالة التعاكس واش معناها؟ هو لا فورس تضرب لهنا وهو يهتز عكس اتجاه لا فورس، دونك يكون عندنا تعاكس، ويقدر يكون توافق، يقدر يكون ترابع. اذا تشفاو لهم مانيش عارف اذا مازال تقراو لي كورد في الليسي وتقراو الديفازاج هذا. المهم وجود ديفازاج في حد ذاته يوحي لهذا المعنى، انه القوه تضرب منه ويهتز منه. وهذه تشوفوها حتى كي تلعبوا تشوفوها، كان تهزوا خيط هكذا، عندكم كوريه صغيره وعندكم خيط، كانت تبقى تغير في لافريكونس تاع يدك، في السرعه تاع يدك تروح وتجي. ديروا في راسكم بلي تجي فتره وين كي يدك تروح من الكره تروح من، كي يدك تولي من الكره تولي من. هذا هو لي فينومين دو ديفازاج. تمنيت لو كان عندي هنا كره نجرب لكم نجربوها، ممكن كاش نهار نديروها ان شاء الله، نديروا تجربه صغيره. Les constantes A et delta sont indépendantes des conditions initiales. هذه مهمة جدا. Les conditions يعني l'amplitude et le déphasage sont indépendants des conditions initiales, ce qui montre que le système pendant le régime permanent perd sa mémoire. راكم تلاحظوا بلي ما استعملناش لي كونديسيون انيسيال باش نجيبو A et delta. Par contre كنا في لي ريجيم ليبر امورتي ولا نو امورتي كنا نستعملوا لي كونديسيون انيسيال. الشيء هذا عنده مفهوم انه لما الانسان ما يكونش مختار، والانظمه لما ما تكونش مختاره، فانها تنسى تاريخها وتنسى اصولها لتندمج في مفاهيم جديده لانظمه جديده. هذه صالحه في الانظمه الفيزيائيه وصالحه في الانظمه والمجتمعات البشريه. إذا دو لافونتاج دو لا سوليسيون هوموجين. دونك معناه لا سوليسيون هوموجين علاش احيانا نركزوا كي نحلوها، لانه حتى وهي تختفي بعد مده، ولكن على الاقل تحفظ لي الذاكره نتاع النظام هذاك، ونقدر نفهم
كيفاش بدا لحظة بداية الحركة كيفاش كان، لأنه أحيانا مهم تعرف لحظة بداية الحركة كيفاش كان، لأنه سيختفي تأثيرها، لكن مهم أنه تعرف كيفاش بدا. إذن هذا واش كنت حاب ننبه. والآن نروح مباشرة لو فاكتور دو غروسيسمون. إذن إخواني الكرام، هذه لامبليتود اللي تحصلنا عليها، وهذا كل لو فاكتور هذا راح يدور على التأثير تاع لا بولساسيون وحده، التأثير تاع لا بولساسيون سور لي فيبراسيون، وأيضا العلاقة كي تكون أوميغا زيرو والأوميغا متقاربين ماذا يحدث وكيفاش يكونوا الاهتزازات. معناه كل ما تقرب لا بولساسيون ولا تبعد لا بولساسيون بروبر كيفاش يكون لو كومبورتمون دو سيستيم. دونك هذا الشابيتر، هذا الباراغراف تاع اليوم كله يدور على هذا النقطة هذه. إذا ما تنساوش باللي بي ام هي اف زيرو سور ام زيرو. دونك نحتاج نبدا دوك راح نخرج اون فورم معينه، سي بور صح حتى نعاود نرجع لاصل لا فورمول. ولاحظوا هنا واش درت يا جماعه، هنا خرجت اوميغا زيرو كاري اون فاكتور. علاش خرجت؟ لازم تفهموا الفلسفه باش ما تبحروش، باش تشفاو عليها وباش تعرفوا وين رانا رايحين. انا راح ندرس لو رابور، العلاقه بين اوميغا زيرو اوميغا. معناه اذا كان الرابور هذا واحد يكونوا متساويين، اذا كان بعيد على الواحد ولا صغير على الواحد، اذا كبير على الواحد بزاف ولا صغير على الواحد بزاف، معناه وحده فيهم راهي كبير على الاخرى. ونشوف هذا لو كومبورتمون كيفاش يكون لو سيستيم يفيبري، اذا كانوا متقاربين، اذا كانوا متباعدين، اذا كانوا متساويين. دونك نبدا نفهم ابيبري لو كومبورتمون دو سيستيم، خير من ما نبقى نتبع اوميغا زيرو واوميغا، نتبع الرابور اللي راح نسميه ار. اذا انا كي نخرج منها اوميغا زيرو، بيان سور راح تخرج اوميغا زيرو، لازم نقسم عليها هنايا، دونك تولي اوميغا كاري سور اوميغا زيرو كاري، وهنايا تولي 1، وهنا تولي 1، تولي 1 موان، نقدر ندير المقلوب، والاوميغا زيرو او كاري كي تخرج من لا راسين تولي اوميغا زيرو. اذا هنا هذا واش درت، خرجتها كيف انا نخرج اوميغا زيرو، دونك نقسم على اوميغا زيرو وتبقى لي هنايا. دونك هذا واش نقدر نسميه، نقدر لو رابور بين لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون اي لا بولساسيون بروبر نسميه ار. وفهموا لي مليح هذه الفكره، النسبه بين لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون تاع القوه الخارجيه اللي تسبب في الاهتزازات ولا بولساسيون بروبر تاع السيستم اللي متعلقه بلي بارامتر نتاعو، متعلقه بالكا والام برك ار. دوك هنا كي عندي نسبه، تقدر نسبه تساوي الواحد، تقدر نسبه تكون اصغر من الواحد، وتقدر نسبه تكون اكثر من الواحد. اذا الدراسه راح يولي عندها معنى وتولي سهله وتولي مفهومه. لهذا خرجت اوميغا زيرو كاري، ولهذا دخلت هذا لو رابور ار. ونعاودو نذكر لكم ايضا باللي عندي لو فاكتور دامورتيسمون، ما تنساوهش لو تو دامورتيسمون اللي يساوي لو فاكتور دامورتيسمون لاندا سور لا بولساسيون بروبر. دونك هاد لي دو نوسيون كيما نقولوا راح ندخلهم هنا، لانه هنا راني نلاحظ باللي عندي سيت نوسيون. هنا كاين لاندا سور اوميغا زيرو لو تو كاري، دونك هنا عندي لو تو دامورتيسمون او كاري. اذا نقدر نكتبها دو سيت فورم، اوميغا زيرو 1 موان ار او كاري، هذا ار او كاري بلس 4، هذا كسي او كاري، وهذا ار او كاري. دونك سامبليفيت القضيه نتاعي. من بعد الزعامه انا على بالي بلي اوميغا زيرو كاري تساوي كا زيرو سور ام زيرو، دونك نقدر نسامبليفي ام زيرو افيك ام زيرو، وتبقى لي اف زيرو سور كا زيرو، و اف زيرو سور كا زيرو ريبريزونت اون فورس، ريبريزونت اون فورس، لانه نعاود ماشي نذكركم، نلفت انتباهكم برك انه لا فورس تساوي كا اكس، عفوا ديبلاسمون، انا قلت لكم فورس ونقصد ديبلاسمون. دونك الزعامه اكس واش تساوي؟ تساوي اف سور كا. ايوا كي تكون هنا اف زيرو وتكون هنا كا زيرو، هذا عباك واش يمثل لو ديبلاسمون؟ هذا يمثل لو ديبلاسمون انيسيال اللي ينصر لما تعلق مثلا لا فورس، عفوا لا ماس تعلقها في الرسول وتخليه يهبط على ليكيليب. هذاك هو اللي خرجنا هنايا. دونك هذه كنت وصلت لها، هذه اللي وصلنا لها مؤخرا، وخرجنا
اختزلنا ام 0 مع ام 0 خرجنا في هذه. هذا راح نسموه، ما نسميش دلتا لانه كنت سميت دلتا من قبل، مانيش عارف واش راني مسميه هنايا، نسيت سميتو دلتا. دونك لازم اخواني هنا غاما، يعني كثروا عندنا النوتاسيون، هذا نسموه غاما. غاما اللي هو اف 0 سور كا 0 هذا راح نسموه غاما. واش غامي مثل لا ديفياسيون سو لا فورس ستاتيك، سي لا ديفورماسيون ستاتيك. لا ديفورماسيون ستاتيك اللي حكيت لكم عليها اليكيليبر في لا ستاتيك، انت غير تعلق الكتله في الروسور يتحرك ثم يحبس، وعندك حاله توازن، وعندك اون ستاتيك تخدم لا سوم دي فورس تيغال زيرو. هذيك لو ديبلاسمون هذاك هو اللي نسموه غاما. وهذه نلقاوها في لا ميكانيك بزاف غادي نوصل لها، هذه تمثل اون فلاش غادي ان شاء الله في لا فليكسيون كذا بالنسبه لجماعه الميكانيك. اذا نتحصلوا على ا عنده علاقه، شوفوا وين كنا وين ولينا. دونك لومبليتود دي فيبراسيون اخواني عندها علاقه مع لا ديفياسيون ستاتيك، عندها علاقه مع لو رابور تاعنا entre la pulsation propre et la pulsation de l'excitation. وعندي ايضا لو تو d'amortissement اللي هو علاقه بين لو فاكتور d'amortissement et la pulsation propre. اذا هذا هو لومبليتود تاعنا واش ولات. اذا كان انا خديت لو رابور، تبعوني مليح المعلومه هذه، اذا كان حبيت ندرس لو رابور ا، لو رابور entre l'amplitude des vibrations et la déviation statique، هذا هو لو فاكتور دو غروسيسمون ام. هذا هو لو فاكتور دو غروسيسمون ام. واش يمثل لو فاكتور دو غروسيسمون ام؟ هو لو رابور النسبه بين لي زومبليتود دوسياسيون اي لا ديفياسيون ستاتيك انيسيال هذيك واش تحرك انيسيالمون. نعطي لكم مثال ان شاء الله تفهموني فيه. تخيلوا عندنا ضاله، اون ضال خدمناها خصيصا باش نحطوا فوقها كيما نقولوا حنايا جروب الكتروجين. جروب الكتروجين فيها موتور بيان سور يدير دي فيبراسيون. قبل ما يبدا يدور لو جروب الكتروجين، قبل ما يبدا يدير دي فيبراسيون، كاين انحناء صغير قريتو الارديان ولا راح تقراوها سموها لا فلاش. غير تحط انت فوق الضاله تاعك الجروب الكتروجين هذاك هي تنحني شويه، هذه هي اللي نسموها غاما. تبعوني مليح باش تفهموا المعنى اللي يمدوا هذا لو رابور دو غروسيسمون. ثم لما يبدا يدور المحرك يبدا يهتز بسبب لو بالور اللي حكينا لكم عليه، كل لي ماشين تورون تيفيبريو. يا هل ترى لي فيبراسيون هذو، لي فيبراسيون اللي صاروا يكونوا اصغر من لا فلاش ولا اكبر من لا فلاش ولا مساويه لا فلاش؟ يعطيه لي الرابور هنا. يقدر يكون واحد، يقدر يكون اكبر من واحد، يقدر يكون اصغر من واحد. واش المعنى اللي تمدوا لي؟ اذا انا خدمت الضاله وكاين اون فلاش مقبوله تحملها، ثم لي فيبراسيون يكونوا اكثر من لا فلاش، هاو مشكل، ما تقدرش تحط الجروب الكتروجين. واذا حبيت تحطو لازم تقوي لي زامورتيسور باش تنقص لي زومبليتود او تنقص لا فيتاس دو روتاسيون، وهذه ما تقدرش تنقصها لانه الي امبوزي احيانا، واحيانا تقدر تلعب عليها. دونك هذا هو المعنى اللي يعطيه لنا هذا لو فاكتور دو غروسيسمون. فاكتور دو غروسيسمون شغل امبليفيكاسيون. اذا كي نقسموا هذا نجيبوه نقسموه هنايا، يبقى لي 1 على ام ار او كاري او كاري بلس 4 كسي او كاري ار او كاري. هذا لو فاكتور دو غروسيسمون اخواني الكرام. راح نشوفوا لو فاكتور هذا en fonction de R. En fonction de R. Et en fonction de quoi؟ لاجل حنا لي دو بارامتر المهمين هو الار. عفوا هنا لازم ميم الفيديو تجي طويل، تسمحوا لي لازم نطول فيها. هنا عندي دو شوز امبورطونط، لو ار و لو كسي. لو ار يعطي لي معلومه كيفاش يتغيروا الاهتزازات بدلاله ليكسيتاسيون، لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون. معناه كي تكون لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون قريبه لاوميغا زيرو كيفاش يكون التصرف، اذا كان بعيد كيفاش يكون التصرف، اذا كانوا متساويين كيفاش يكون التصرف. هذه وحده. ثم نشوفوا ثاني التاثير تاع لو فاكتور دامورتيسمون. اذا كان فابلومون امورتي حنا نخدموا كسي، اذا كان سوبيريور 1، اذا كان انفيريور 1، اذا كان يساوي 1، كيفاش تكون الكومبورتمون دو سيستيم.
هذا واش راح ندرسو. دونك لو فاكتور دو غروسيسمون راح ندرسوه اون فونكسيون دو ار اي اون فونكسيون دو كسي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني برك. اذا هذا هو. دوك رسمنا لو غراف. واش رسمنا ام بدلاله ار، رسمنا اف بدلاله ار، ورسمنا ايضا عندنا هنايا pour différents amortissements pour différents taux d'amortissement. الحاجه الاولى اللي لاحظوها انه شوفوا معايا مليح، لما ار يكون عند الواحد، لما معناه واش معناه ار يساوي الواحد، انا لازم نستعمل ستيلو ونستعمل ان كولور ما كاش هنا. شوفوا معايا هاو الواحد، كل ما يكون ار عند اللي يساوي الواحد او ما جاوره نشوفوا باللي لامبليتود تاع لي فيبراسيون الرابور هذا يكون كبير. الرابور يكون كبير واش معناه؟ معناه لي زومبليتود دي زوسياسيون راهم اكبر من لا فلاش اللي حكيت لكم عليها في المثال تاع الجروب الكتروجين. دونك مشكل الدار ممكن تريب، لا ستركتور تاعك ممكن تنهار. اذا لازم تاخذ حسابك، اذا لازم تيفيتي، لازم تجتنب انه ار يكون يساوي واحد. واش معناه ار يساوي واحد؟ لازم تجتنب انه لا فورس ديكسيتاسيون لا بولساسيون تاعها لازم تجتنب تكون لا بولساسيون تاع لا فورس ديكسيتاسيون ما لازمش تكون تساوي او قريبه لواحد. هذه المعلومه الاولى كي نشوفوا للار. ولكن لاحظوا ايضا حتى ار كان يساوي الواحد ممكن نقصوا الرابور هذا اذا كبرنا كسي. اذا كل ما نروحوا فير لو سيستيم فورتومون امورتي، يعني هنا كسي كان يساوي الصفر، هنا 0.2 0.3 0.5. اذا لاندا سور اوميغا راهي تكبر، راهي تزيد. دونك واش راه يكبر؟ راه يكبر لو فاكتور دامورتيسمون. اذا كي نكبر لو فاكتور دامورتيسمون حتى ويكون عندي لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون تساوي لا بولساسيون بروبر، دونك ار يساوي الواحد. مالغري لو كا هذا نقدر نقص الاهتزازات ونقدر نرجعها تحت لا فلاش. اذا انت واش تقدر تغير؟ اما تلعب على لو فاكتور دامورتيسمون او تلعب على لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون. اذا كانت ما تقدرش تغير لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون ولا ستركتور مبنيه خلاص مبنيه ما تقدرش تغيرها، دون سو كا تروح تلعب على لامورتيسمون. اذا كان لا ستركتور مازال ما تبنتش الافضل دير اون كونسيبسيون، تشوف الجروب الكتروجين تاعك الاخر لا ماس نتاعو، تشوف الكاوتشو اللي راح ديرو، تدرس كل ما يلزم وتدرس الاهتزازات وتقترح لا فلاش الملائمه اللي تكون اقل مهما كان، تكون اقل من هذا الشيء. اذا هذه هي يعني عطيت لكم فكره هكذا، هي اوسع من هكذا في الحقيقه، لكن لو كان نبقى نهضر الفيديو يطول اكثر ونظن انه لخصت لكم القضيه. اذا عندكم قضيه لا بولساسيون بروبر ما لازمش تكون تساوي لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون. اذا اما تغير لا بولساسيون بروبر تاع السيستم كي تخدم لا دال تاعك لا ستركتور نتاعك، او تغير لا فيتاس دو فونكسيونمون لا بولساسيون دو فونكسيونمون. هذه احيانا مفروضه عليك، انت لا توربين تدور بهذيك لا فيتاس دونك تفيبري بهذيك لي سوس لا فريكونس، دونك انت مضطر تخدم اون دار تتلائم مع هذه. اذا كان شي موجود وطاح الفاس على الراس مضطر تروح تخدم ان سيستيم دو سسبونسيون اللي يقلل من الاهتزازات ويجنبنا المخاطر. يعني تلاحظوا هنا لومبليتود هنا قد تروح للانفيني، شوفوا زيرو. كي نقولوا امبليتود لانفيني معناها ريبتور، معناها لا ستركتور تريب، وبالتالي يطيحوا في مشاكل كبار وفي مخاطر على الانسان وعلى الماتريال. توربين اللي دير ملايير ما نضيعوهاش بمجرد خطا تقنيكي هذا. اذا هذا هو لو فاكتور دو غروسيسمون اللي كنت حاب نشرحه. النقطه اللي بعده راح نشوفوا بعض النقاط الخطيره، معناها دوك راح نركز على بعض لي بوين كريتيك كيما نقولوا اللي لازم ننتبهوا لهم. اولا في حاله ما اذا لو فاكتور لو تو دامورتيسمون يساوي صفر، معناها لاندا تساوي صفر، معناها هذا السيستم ما فيهش امورتيسمون كاع. علاش لازم تنتبهوا لي؟ على جال عندكم لاندا سور اوميغا زيرو هي اللي تساوي صفر.
اذا مستحيل مقام يساوي الصفر. باش تساوي الصفر لازم البسط يساوي الصفر. اذا لاندا راهي تساوي الصفر. لاندا تساوي الصفر معناها سيستم نو امورتي، معناها ليبر نو امورتي. شوفوا الخطر تاع سيستم ليبر نو امورتي ويكون فورسي. عفوا انا قلت لكم ماشي ليبر، معناها هذا سيستم نو امورتي وهو فورسي. اذا كان سيستم نو امورتي تزيد له فورسي، اذا رانا في خطر كبير، ولي زومبليتود دي زوسياسيون ممكن يروحوا الى قيم اعظميه ما نتحكموش فيها. اذا هذا البوا كريتيك الاول اللي لازم نجتنبوه اخواني الكرام. عفوا من بعد شوفوا كي ندير انا امورتيسمون هنا تاع 0.2 يبداو يبانو بلي كاين امبليتود على الاقل راهي 2.5 مقبل كانت رايحه للانفيني. دونك رانا نشوفوا التاثير تاع الفاكتور دامورتيسمون. مقبل هضرنا على الان، دونك نشوفوا كيفاش الفاكتور دامورتيسمون التاثير نتاعها. كي ندير 0.3 شوفوا شحال تنقص، دونك زدت غير 0.1 دونك هبطت تحت 2. كي ندير 0.5 راه قريب يولي 1. لو كان نكبر بزاف 0.6 شوفوا واش صار 0.8 يهبط يولي تحت الان. تحت الان واش معناها 0.8 واش معناها تحت الان؟ شوفوا نفكركم لازم حتى وطولت الصحقع راه هنا الصحقع في الانجينيري. نتوما تنسوش بلي الام تاعكم هو ا سور غاما، وبقاو لي في المثال تاع لافلاش تاع الانحناء تاع الضاله. تحت الان واش معنى هذا اصغر من الواحد؟ معناه الاهتزازات راهي اقل من لافلاش. اذا حاجه مليحه. اذا انت راك دير الدراسه تاعك وراك تعرف باللي على الاقل لازم يكون عندك ان تو دامورتيسمون دو 0.8 0.7 باش لافلاش نتاعك، باش الاهتزاز تاعك يكون اقل من لافلاش. اذا هذاك الديبلاسمون مسموح. اجل هو لافلاش هذيك مدروسه في الارديان، خلاص على بالنا بلي السيستم راح ينحني بهذا الانحناء. هذا واش حبيت الفكره اللي نلحقها لكم. فوق الواحد مازال اهتزازات اكبر من لافلاش، ومشكل اشكال. يعني ممكن الفيديو يجي طويل من الله غالب، لازم نشرحوا الشيء هذا. اذا ديناه 2 ها ولا خرجنا من تحت 0.5. دونك هذه نحكوا على اخواني باش ننبهكم مليح، يعني نحكي على كي يكون ار يساوي 1 معناها رانا ار يساوي 1 في الكال خاطر كاع. والا باش نفهمكم مليح، مثلا انت هذا هو راك هنا مثلا في 0.3 لو فار تقدر تجي تخدم هنا، بصح لازم تدي ار هنا. دونك انت ايضا باش نتفاهموا على حساب ار اللي تديه. اذا كان ار تاعك كان هنا دونك سي بون راه تحت الواحد معليش. شوف منا وروح من الار هنا وروح، لما ار يفوت القيمه هذه وهذا الواحد هنايا، هذا هو الواحد ار يساوي الواحد، هذا الار. لما الار نبداو نفوتوا الواحد نخرجوا من لازون كريتيك، نخرجوا من الخطر. بصح واش معناه ار اكبر من الواحد؟ معناه الفرق بين لا بولساسيون بروبر و لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون راهو كبير. اذا راهم بعاد. اذا لاحظوا معايا بلي كي يكونوا متباعدين نخرج من مرحله الخطر، بصح كي يكونوا مقتربين ذراع عليا نلعب على لو تو دامورتيسمون. هذه لا فيلوزوفي، هذه الانجينيريك اللي حاب تفهموها لي. اذا كل ما يكون لو تو دامورتيسمون كبير كل ما ام ينقص. مفروغ منها. هذه الملاحظه الاولى اللي نعتبروها. شوفوا الواحد، شوفوا هنا اذا كان ار يساوي صفر، اذا كان ار يساوي صفر واش معناه؟ معناه ما عنديش فورس ديكسيتاسيون، ما عنديش ليكسيتاسيون. اذا راح ا تساوي لا فلاش، اجل ما كاش اهتزازات خارجيه. اذا الاهتزازات الحره كيفاش تكون؟ الاهتزازات الحره لانه علاش كنقول لك ما كاش بولساسيون ديكسيتاسيون. اذا كان ار يساوي صفر، ار ما تنساوش باللي يساوي اوميغا على اوميغا زيرو. اذا كان هذا يساوي الصفر اذا هذه اللي تساوي الصفر. دونك ما عنديش فورس اكستيريور، دونك راهو يهتز بطريقه حره ليبر. رجعنا للريجيم ليبر. في الريجيم ليبر معناه هو اذا اهتز حر بارادته
عمره ما يفوت لافلاش. اذا اهتز بارادته عمره ما يفوت لافلاش. البلا وين يجي؟ لما انت تدخل قوه اجنبيه هي تخليك تهتز، وهنا تخرج على الاطار نتاعك. وهذا ايضا صالح حتى في البشر وفي المجتمعات وفي الانظمه الفيزيائيه. اذا ار يساوي 0 ام بور ار 0 est égal à 1 quel que soit l'amortissement. كاين ما كانش ما عنده حتى معنى. هذه لو دوزيام بوين، دوزيام كيما نقولوا الدوزيام بوين اللي لازم ننتبهوا له. قلنا كي يكون لامورتيسمون ما كانش مشكل، كل ما يزيد ينقص لي. اذا كان ار يساوي صفر دائما تساوي 1. دقيقه برك نمسح هذه لانه مازال كتيبه من تحت. صح. شوفوا معايا دوك هنا ندير اللازر هذاك. شوفوا معايا هنا، عفوا اللازر يا اخواني الكرام. شوفوا معايا هنا يا الزعماء، ديروا فراسكم باللي اذا كان ار يروح للانفيني، اذا كان ار يروح للانفيني دونك ام يروح vers زيرو، ما يهتزش اصلا. اذا كان ام يروح للزيرو معناه ا سور غاما تساوي الزيرو، معناه ا يساوي صفر. ا يساوي صفر معناه ما كاش اهتزازات. وهذا مصداقه اذا كان عندك اون بولساسيون ديكسيتاسيون كبيره بزاف تروح فير لانفيني، لانه ار يروح فير لانفيني معناه اوميغا تروح فير لانفيني. اوميغا طون فير لانفيني معناه با دوسياسيون، ما عندكش اهتزازات. اذا كان ار يروح لانفيني ام يكون يساوي صفر. ار يروح لانفيني معناه لا بولساسيون دو ليكسيتاسيون اكستيريور كبيره بزاف. اذا كان ليكسيتاسيون كبيره بزاف لا بولساسيون تاعها ماشي اون تيرم دانتونسيتي، اون تيرم دو بولساسيون. اذا كان كبيره بزاف دير فراسكم بلي ا راح يروح للزيرو، دونك ما عندناش اهتزازات. صح. دائما مازالني مع لو فاكتور دو غروسيسمون. علاش قلت لكم يطول شويه، اللي مي حاجه يعني انتيريسونت ومليح تعرفوها، وهنا اللي تخدم الفكر تاعك، هنا تفهم علاش راك تقرا. لانه الجراف هذا تقريبا ستوندار اخواني الكرام، بس كان نخدموا بدي رابور. هاي الفائده نتاع الرابور، مش نخدموا بقيم، نخدموا بنسب. اذا مجرد انه النسبه تكون 0 هذيك هي النتيجه. تقدر تكون هذه مثلا 10 قال 1 سور 10 10 سور 100. المهم النسبه. اذا كان النسبه 0 دونك هذيك هي النتيجه. اذا حنا نتعاملوا مع نسب، وهذه الفائده نتاع النسب. باش نقدروا نعموا حاجه الافضل نروحوا للنسب. اذا بور ان سيستيم نو امورتي ام يروح فير لانفيني، toute quantité d'amortissement أكبر من الصفر réduit le facteur du grossissement pour toutes les valeurs de la fréquence de la force d'excitation. معناه إذا كان أكبر من الصفر كل ما نزيدو في le taux d'amortissement كل ما le facteur de grossissement ينقص quelle que soit la fréquence d'excitation. معناه quelle que soit R. Pour toute valeur spécifiée de R, une valeur d'amortissement plus élevée réduit la valeur de 1. هذه حكينا عليها. Dans le cas d'une force constante, maintenant la pulsation, ما عنديش une pulsation, تساوي صفر. Lorsque R est égal à 0, la valeur de M est égale à 1. La réduction de M en présence d'amortissement est très significative à la résonance, ou presque. L'amplitude des vibrations forcées devient plus petite avec l'augmentation des valeurs de la fréquence, c'est-à-dire M tend vers 0 quand R tend vers l'infini. وهذو كامل حكيت عليهم، يعني واش مكتوب هنا هذا كنت نشرح فيه، راني عاودتهم برك. لو سيتيام بوان هذه مهمة ثاني. إذا كان لو فاكتور d'amortissement entre 0 et 1 sur racine de 2، هذا كا انتيريسون بزاف. إذا كان عندي ان فاكتور d'amortissement محصور بين الصفر بالواحد سور راسين دو 2، معناها 0.7 1 سور راسين دو 2 لم تخني الذاكرة هي 0.7 ياك، هي 0.7. هنايا لا فالور ماكسيمال دو M apparaît lorsque R est égal à moins le taux d'amortissement au carré. إذا في الحالة هذه M يكون ماكسيمال بور R هذا،
هنا على بالي ما استوعبتوهاش، ولكن هي معلومة مهمة جدا. تبعوني مليح، تبعوني نجوها بالتدرج. انا اخترت هذا الامورتيسمون، خلاص اخترت هذا امورتيسمون في هذا الانترفال. الماكسيموم ما يوليش عند ار تيغال 1. ها واش حابين نقول لكم، لو ماكسيموم ما يوليش عند ار تيغال 1 كيما كان، لأن الماكسيموم وين كان مقبل؟ كان عند ار تيغال 1. دوكا لو ماكسيموم ما يوليش عند ار تيغال 1، لو ماكسيموم يولي عند ار تيغال 1 موان لو تو دامورتيسمون او كاري بلا راسين. شفتوا لا ديفيرونس؟ دونك كي يولي لو ماكسيموم ثما نيفيتي لو بروبليم دو لا ريزونونس. اذا كان لو ماكسيموم اذا كان ديكارينا لو ماكسيموم، دونك لو كا تاع اوميغا ايتيغال اوميغا زيرو ما ولاش يمد ليه هو لو ماكسيموم، دونك اون ايفيتي هذا لو بروبليم دو لا ريزونونس. وايضا تحت ان اوتر بروبليم، لو كا تاع لا ريزونونس طيح لك دون سو كا. اذا هذا افونتاج و انكونفينيون. اذا دوك لازم فوق ما كنت تاخذ حذرك من ار تيغال 1، دوكا لازم تاخذ حذرك من ار تيغال 1 موان لو تو دامورتيسمون او كاري تحت لا راسين. هذا هو واش يمثل لو سيتيام بوان. هذا لا فالور ماكسيمال تاع ا، لا فالور ماكسيمال دو ا بور ار اي دوني. دونك دون سو كا، في هذا لو كا هذا وين ار يكون يساوي كذا، هذا واش تساوي لنا ان تاعنا. دونك راني عارف شحال يكونوا لي زوسياسيون دون لو كا تاع ار تيغال 1 موان تو او كاري لو تو دامورتيسمون او كاري سو لا راسين كي يكون دون الانترفال اللي حكينا عليه. مازلنا في هذا. Cette équation peut être utilisée pour la détermination expérimentale et la mesure de l'amortissement présent dans le système. Dans un essai de vibration, si l'amplitude maximale de la réponse est mesurée, le rapport d'amortissement taux xi du système peut être trouvé en utilisant cette équation. إذن هذه الإيكواسيون هذه تساعدني باش نعرف لو تو دامورتيسمون دو سيستيم. تخيلوا ما عنديش موديل، ما عنديش التمارين هذو نشوفوها سهله، عندك حقيقه تواجهك في الميدان وانت تحتاج تعرف شحال لو تو دامورتيسمون. اذا تقدر تستعمل هذه الايكواسيون بحيث انه تخير الرابور معين ار وتروح لو ماكسيمال وتقدر تستنتج منه، وتكون عندك بيان سور لا ديفياسيون هذه وتستنتج منه لو تو دامورتيسمون تاعك. Inversement, si l'amortissement est connu, on peut estimer l'amplitude maximale des vibrations. أيضا إذا كنت نعرف لو تو دامورتيسمون، والإشكال يطرح أنه عندي ولكن نحب نعرف شحال يكونوا لو ماكسيموم دو فيبراسيون بور سو سيستيم، نقدر نتخيلها. ومعلومة مهمة، قبل ما نشغل السيستم، قبل ما نبيعو، قبل ما نصنعو، نعرف باللي ها شحال يهتز. إذا أرفق معه عدة اقتراحات وحلول باش نقصوا تلك الاهتزازات. إذا إلى هنا كملنا مع لو فاكتور دو غروسيسمون. نحبس هنا لأن الفيديو على بالي جا طويل بزاف، ونرجع في فيديو قادم وحده نخصو ليتود دو ديفازاج. كيف ليتود دو ديفازاج راح نديروها فونكسيون دو لا بيلساسيون، كيفاش لا بيلساسيون ديكسيتاسيون تأثر على لو ديفازاج، وكيفاش يكون التأثير تاع لو فاكتور تاع لو تو دامورتيسمون كالعادة. إذا إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.